السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. ونمروا لا فونكسيون ديريفي دو فونكسيون، يعني الدالة المشتقة لدالة. شنو هي هاد لا فونكسيون ديريفي؟ بعدا أول حاجة ملي تسمى لا فونكسيون ديريفي كنرمزو لها ب اف بريم. إلا كانت عندي لا فونكسيون اف يعني لا فونكسيون ديريفي تكون هي اف بريم. هنا كيف كتشوفوا معايا في هاد لو طابلو عطيتكم دي فونكسيون اي سي ديريفي، يعني المشتقات ديالهم. هذه هي لا فونكسيون ديالي، هذه لا فونكسيون برينسيبال اللي بغينا نقولو، وهذه لا فونكسيون ديريفي. هاد لي فونكسيون ديريفي عندهم دي زانترفال دو ديفينيسيون او بيان دي دومين دو ديفينيسيون. واش متفقين؟ دابا كل حاجه نعرفوها بوحديتها. مثلا ملي نعطيك اون فونكسيون اللي كتساوي لي ان نومبر، وهاد لو نومبر ابارتي ا لونسومبل ار، لا ديريفي دو سيت فونكسيون مباشره شنو تقول لي؟ سي زيرو. مثلا عطيتك اف دو اكس ايكال 5، لا ديريفي ديالها شنو تكون؟ مباشره تقول لي هي زيرو. هذه واضحه وباينه. غادي نمروا لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اكس. عندي اف دو اكس ايكال اكس، لا ديريفي ديالها سي 1، يعني اف بريم دو اكس ايكال 1. هذه نعقل عليها. لا بغيت نعرف هادشي منين جا، علاش ملي كتكون اف دو اكس ايكال ان نومبر كتكون لا ديريفي سي زيرو، وملي كتكون اف دو اكس ايكال اكس لا ديريفي سي 1. دابا لا قلت لك étudier la dérivabilité sur un intervalle، يعني دابا الانترفال اللي نخدم عليه اللي هو لونسومبل ار. في الاول ملي كنا كنديرو ليتود دو ديريفابيليتي اون ان بوين، يا اما 1 ولا موان 1 ولا موان 2 الى غير ذلك. مي دابا كنقول لك هاد الا هادي راه ابارتي لونسومبل ار، ما عرفاش شحال كتساوي، واش تكون الفونكسيون ديريفابل ولا لا. غادي نشوفو هاد الا راه كيلكونك، يمكن تكون 1 ولا 2 ولا 3 ولا موان 1. مي لا بغيت انا شنو هي لا فونكسيون ديريفي كيف ما تغيرات هاد الا، يعني كيف ما تشونجات من لونسومبل ار، غادي نلقى شنو هو لو نومبر ديريفي، وهذاك لو نومبر ديريفي مع لو نومبر ديريفي كيما تشونجات الا كيعطينا لا فونكسيون ديريفي. لاحظ معايا قلنا اكس طون فيغ ا، دابا ما عارفينش هاد الا شنو كتساوي، مي عارفين انها ابارتي لونسومبل ار. اف دو اكس موان اف دو ا سور اكس موان ا. الاف دو اكس عندي ولا ما عنديش؟ الاف دو اكس كاينه، شحال كتساوي؟ اللي هي اكس. الاف دو ا الا بغيت نحسبها شنو كندير؟ الاف دو ا فيما لقيت الاكس نغومبلاسيها بالا اللي تعطينا اللي هي ا. الاف دو ا سي ا سور اكس موان ا. وشحال هي اكس موان ا سور اكس موان ا؟ بامكاني نختزل وتبقى ليا اللي هي ا. وهذه شنو هي؟ هاد الان هذا سي اف بريم دو ا، وحنا الا عارفينها سي ان غيال، يعني كيتشونجا. دابا اللي مزيان في هادشي كامل هو في التمارين ما غاديش نسولك يعني منين جاتني لا فونكسيون ديريفي ديال كل وحده، يعني مباشره خصك تعقل عليهم ولا تنساو عليك باش تفكروا بهاد الطريقه هذه. كيف قلت لك مثلا غادي ناخذ هاد الاف دو اكس ايكال اكس كاري، وغادي نخدمها ونقول علاش لا فونكسيون ديريفي كتساوي جوج اكس. شوف معايا، ناخذ اف دو اكس ايكال اكس كاري، ياك هي اكس كاري، ندير لا ليميت كون اكس طون فيغ ا. هنايا عندي لانترفال سي لونسومبل ار، يعني ا راه ابارتي لونسومبل ار. متفقين؟ وندير اف دو اكس موان اف دو ا سور اكس موان ا. يعني كيف قلت لكم من قبل ملي كنت ندير ليتود دو ديريفابيليتي اون ان بوين كنت نعوض هاد الا بلو نومبر. دابا عندي ليتود دو ديريفابيليتي سور ان انترفال، والانترفال اللي خدام عليه سي لونسومبل ار. واش متفقين؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ ا، شحال هي اف دو اكس اللي هي اكس كاري، ياك؟ والاف دو ا، الاف دو ا شحال تكون في نظركم؟ اللي هي ا كاري، وندير موان ا كاري سور اكس موان ا. نزيدو نحسبو نشوفو شحال تعطينا. لاحظ معايا اللي تعطينا لا ليميت كون اكس طون فيغ ا، هادي سي اون ايدونتيتي روماركابل اكس موان ا فاكتور دو اكس بلس ا سور اكس موان ا. غادي نسامبليفي بالاكس موان ا، شحال تبقى؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ ا دو اكس بلس ا. غادي نغومبلاسي الاكس بار ا اللي تعطينا ا بلس ا اللي هي 2 ا، وحنا عارفين بلي الأ سي ان غيال، يعني 2 ا راه تاهي ابارتيان لونسومبل ار، c'est-à-dire que la fonction est dérivable sur Rf est dérivable sur R. هنا كيف كتشوفوا معايا باللي 2 ا شنو تكون؟ هي
f prime de a. يعني f prime de a c'est 2a. f prime de x شنو تكون؟ اللي هي 2x. واش متفقين؟ f prime de x اللي هي 2x. f prime de a c'est 2a. هادي في الحالة ملي كتكون f de x égale à x carré. وبالنسبة للبقية بإمكان تجاوبوا عليهم بوحديتكم. واش متفقين؟ si f de x égale à x donc f prime de x égale à 1. يعني شنو ما عطيتك دائما ان فوا تشوف f de x égale à x غتقول لي لا فونكسيون ديريفي شحال اللي هي 1. واش متفقين؟ دابا غادي نمشيو نشوفوا ax plus b. دابا نعطيتك اون فونكسيون f de x égale à 2x plus 1. La dérivée de cette fonction, عرفنا بأن la dérivée de 1 c'est 0. La dérivée d'un réel c'est 0. ها هي ملي كيكون عندي ان réel la dérivée ديالو c'est 0. ملي كتكون عندي ax كتبقى غير ال a. يعني 2x غتبقى غير 2. 5x غتبقى غير 5. moins 5x غتبقى moins 5. متفقين؟ 2 plus 0 c'est 2. نزيدكم مثال آخر f de x égale moins 1 demi x plus 5. La fonction dérivée هنا كيف كتشوفوا عندي a fois x غتبقى غير a. La dérivée de 5 c'est 0 بلا ما نكتبها. Donc la fonction dérivée c'est moins 1 demi. نمرو si f de x égale à x carré. خصني نعقل بلي la dérivée de x carré اللي هي 2x. La dérivée de x carré c'est 2x. La dérivée de x à la puissance 3 c'est 3x carré. واللي تعطينا العلاقة العامة اللي هي هذه. Si f de x égale x à la puissance n, la dérivée c'est n fois x à la puissance n moins 1. لاحظ معايا مثلا f de x égale à x à la puissance 5. La fonction dérivée شنو كتكون؟ هادشي خصنا نحفظوه. هاد البويسونس هذا كينزل لهنا وكندير x وهاد البويسونس اللي كان عندي كنقص منه واحد شنو تولي سي 4. لا ديريفي دو x على بويسونس 6 شنو تكون؟ قلنا البويسونس كينزل لتحت وداك البويسونس كنقص منه واحد شنو تولي؟ بلي f بريم دو x ايكال 6 x على بويسونس 5. شوفوا هاد ليكزومبل نكالكولي f بريم دو x. غادي ناخدو f دو x ايكال moins 2x carré plus 5x. لاحظ معايا f prime de x شنو تكون؟ قلنا بلي لا ديريفي دو x كاري شحال قلنا لا ديريفي دو x كاري سي 2x. مي هاد الموان دو راه كتبقى ما كندويش معاها. يعني ك ملي كتكون عندي فوا f ملي كندخل عليها البريم هاد الكا كتخرج على برا وكتبقى غير اف اللي كندير عليها البريم. واش متفقين؟ يعني الغيال اللي تيكون مضروب في ان فونكسيون ما كندويش معاه. هاهي فين كتبتو على برا موان 2 وكندير لا ديريفي دو اكس كاري اللي هي 2 اكس. لا ديريفي دو 5 اكس شحال قلنا اللي هي 5 ونكتب لا ريبونس. دونك اف بريم دو اكس ايكال ا موان 4 اكس بلس 5. غادي ننتقلوا لا فونكسيون اف دو اكس ايكال 1 سور اكس. لا ديريفي moins 1 sur x carré. Moins 1 sur x carré. L'intervalle de dérivation, ou bien le domaine de définition de la fonction dérivée de moins l'infini 0 ou 0 plus l'infini. يعني ملي نعطيك la fonction f de x égale à 5 sur x وكنقول لك عطيني la fonction dérivée شنو غادي دير نتايا؟ هادي ما عنديش هنايا مي عندي 1 sur x. شنو نكتب؟ اللي هي 5 fois 1 sur x. واش متفقين؟ شوف معايا شنو غندير 5 fois 1 sur x وندير بريم هكا راه صحيحه. واش متفقين؟ دخلت البريم هنا ودخلت البريم هنا. قلنا ملي تيكون عندي ان نومبر كنخرجو على برا بحال هكا وتبقى ليا 1 sur x وندير بريم. حنا كنعرفوا بلي لا ديريفي دو 1 sur x اللي هي moins 1 sur x carré وندير 5 fois moins 1 sur x carré. La réponse moins 5 sur x carré. غادي نزيدو هاد l'exemple هذا f de x égale 2x carré plus 7x plus 2 sur x. La dérivée de cette fonction,
لاحظ معايا 2 اكس كاري لا ديريفي ديالها شنو غادي ندير؟ لا ديريفي دو 2 اكس كاري قلنا 2 ما كنهضروش معاها غتبقى لي غير اكس كاري. لا ديريفي دو اكس كاري سي 2 اكس. لا ديريفي دو 7 اكس 7. 2 sur x عرفنا بلي 2 sur x اللي هي 2 fois 1 sur x. 2 ما غاديش ندوي معاها غادي نخليها هنا غتبقى لي 1 sur x لا ديريفي سي moins 1 sur x كاري اللي غتولي 4x plus 7 moins 2 sur x كاري. واش متفقين؟ هكا احنا جاوبنا على لا فونكسيون ديريفي. سي اف دو x égale à racine de x. La dérivée de racine de x 1 sur 2 racine de x. 1 sur 2 racine de x. Le domaine de définition de la fonction dérivée 0 jusqu'à plus l'infini. الخلاصة ديال هادشي كامل هو خصنا نعقل على هاد لو طابلو لأن بلا بيه راه ما كاين والو. واش متفقين؟ ملي نسالي من هاد لو طابلو عندنا ان اوتر طابلو اللي نشوفو فيه لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي. خصنا نتعرف على لي ديريفي دو شاك فونكسيون من هادو ونعقل عليهم مزيان ونطبقهم كيف درت معكم هنايا. غادي نزيدكم دو فونكسيون لا فونكسيون سينوس اي لا فونكسيون كوسينوس. لا كانت عندي اف دو اكس ايغال ا سينوس دو اكس لا ديريفي ديالها تكون هي كوسينوس دو اكس. L'intervalle de dérivation c'est l'ensemble R. Si f de x égale à cosinus de x, la dérivée غادي تكون هي moins sinus de x. La dérivée de cos moins sin. La dérivée de sin c'est cos. L'intervalle de dérivation c'est l'ensemble R. بالنسبة للطونجونت حنا جايين غادي نشوفو كيفاش نلقى الطونجونت في لو طابلو سويفونت ونمرو لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي يعني العمليات على الدوال المشتق. دابا ملي كنعطيك دو فونكسيون وكندير بيناتهم لا سوم او بيان لا سوستراكسيون الزائد ولا الناقص. بالنسبه لا ديريفي حتى هي تكون ا يو بريم بلس بي في بريم بلوز او موان على حسب كانت الموان تكون هنا الموان كانت البلوس تكون البلوس. غتقول لي ما فهمتش غادي نعطيك ان اكزومبل. مثلا هاد لا فونكسيون اف دو اكس غنوضعها اللي هي 2 اكس بلس 5 راسين دو اكس. انا شنو كتلاحظ بلي عندي لا سوم دو دو فونكسيون. هادي سي اون فونكسيون بولينوم سي اون فونكسيون ايراسيونيل. هادي راه هي ا يو وهادي هي بي في. واش متفقين؟ هنا عندي بيناتهم البلوس يعني لا فونكسيون ديريفي ملي كيكون عندي لا سوم راه كيبقى لا سوم. غادي نجي ندير لا ديريفي دو 2 اكس. قلنا 2 ما كندويوش معاها يعني الا راه كتبقى كيف كتلاحظوا معايا الا اللي كتكون فوا يو لا ا كتبقى يعني 2 كتبقى. وغادي نشوف غير لا ديريفي دو اكس. لا ديريفي دو اكس سي 1 يعني هي 2. واش متفقين؟ يعني 2 فوا 1 سي 2. وكنا عرفنا من قبل بان لا ديريفي دو 2 اكس مباشره هي 2. خدم باش بغيتي. واش متفقين؟ غادي نمشي ل 5 راسين دو اكس. 5 هيا نكتبها لان بي في بريم غادي نكتب هاد 5. لا ديريفي دو راسين دو اكس عرفناها من الطابلو اللي سبق هي 1 سور 2 راسين دو اكس. وحنايا جاوبنا 2 بلس 5 سور 2 راسين دو اكس. هادي لا فونكسيون ديريفي. متفقين؟ ملي كيكون عندي لا سوم ما غاديش نحصل. هادشي جد بسيط. في لا سوم القضيه سهله. دابا غادي نمشي سي اون ا لو برودوي يعني u فوا v. بغيت لا ديريفي دو u فوا v. لا ديريفي دو u فوا v لاحظ معايا شنو كتبين لنا هي u بريم. كناخد الاولى كندير لا ديريفي الثانيه بلا ديريفي بلس الثانيه بالديريفي والاولى بلا ديريفي. نعاودو هنايا هي u بريم فوا v بلس v بريم فوا u. لاحظ معايا غادي ناخدو هاد ليكزومبل هذا هو f دو x ايغال x راسين دو x. انا كتلاحظوا عندي باللي عندي دو فونكسيون عندي u وهذه هي v. ماشي ملي كتكون بحال هكا كدير لا ديريفي الاولى وكدير لا ديريفي الثانيه وكتقول راني خرجت. بزاف ديال التلاميذ شنو كيدير؟ كيجي يدير لا ديريفي لهادي بحال هكا وكيدير لا ديريفي لهادي بحال هكا وكيمشي. انت تسحب له هادشي صحيح؟ لا. كيفاش كنتعامل مع هاد النوع من لي كيسيون؟ لاحظ معايا شنو غادي ندير. اف بريم دو اكس قلنا كناخدو الاولى
بلا ديريفي والثانية سون ديريفي، عاوتاني كنجي ناخد الثانية بالديريفي والأولى سون ديريفي. واش متفقين؟ هي U بريم فوا V بلس V بريم فوا U. هادي هي شوا U بريم V بلس V بريم U. هادشي خصو يتحفظ، هادشي خصو يتحفظ. يلا دابا غادي نجاوبو لا ديريفي دو إكس شحال هي، شفناها في الطابلو اللي سبق اللي هي 1. لا dérivée de x prime اللي هي 1 غتبقى غير racine de x، يعني 1 fois racine de x c'est racine de x. La dérivée de racine de x هي 1 sur 2 racine de x fois x، لأن x راه son dérivée لا تعطينا racine de x plus x sur 2 racine de x. واش متفقين؟ وحنا جاوبنا على لا كيسيون. دابا ساليت من هادي ساليت من هادي، غادي نمشي نشوف لا ديفيزيون. سي اون ا u sur V. بغيت la dérivée de U sur V. La dérivée de U sur V كيف كتشوفوا معايا هي U prime V moins V prime U sur V carré. نعاودو نكتبو هنا U prime V moins V prime U sur V carré. هادي خصها تحفظ. ناخدو ان اكزومبل f de x égale ما لقاوش حسن من طونجونت دو x. علاش درت طونجونت دو x اللي هي sinus de x sur cosinus de x. هذه هي u sur v. واش متفقين؟ u sur v بغيت ندير لها لا ديريفي، يعني f بريم دو x غتكون هي sinus de x sur cosinus de x وندير بريم هكذا. واش متفقين؟ شنو غادي تكون في نظركم؟ قلنا كناخدو اجي نكتب لكم هنايا الغولاسيون u sur v بريم هي u بريم v moins v بريم u sur v carré. شنو غادي نكتب؟ هي sinus de x sinus de x prime fois cosinus de x moins cosinus de x prime fois sinus de x sur cosinus carré de x، لأن v هو cosinus de x. la dérivée de sin هو cosinus de x. هادي قلتها لكم. La dérivée de sinus. La dérivée de sin de x c'est cosinus de x fois cosinus de x لأن هذا بلا dérivée moins. La dérivée de cosinus de x هي moins sinus de x، يعني la dérivée ديال هذه هي moins sinus de x مع هاد الموان تولي هي plus sinus de x fois sinus de x sur cosinus carré de x. نزيدو cosinus carré fois cosinus carré اللي هي cosinus de x fois cosinus de x c'est cosinus carré de x. Sinus de x fois sinus de x c'est sinus carré de x sur cosinus carré de x. متفقين؟ لا تعطينا حنا كنعرفو بأن cosinus carré plus sinus carré هي 1 sur cosinus carré. دابا عرفنا باللي طونجونت إلا كانت f اللي هي طونجونت دو x فإن f بريم هي 1 sur cosinus carré de x. وحنا عرفناها واضح. يلا نشوفو اللي من بعد. دابا غادي نمشي نشوف 1 sur x. لاحظ معايا 1 sur x شنو غتولي هنا 1 sur x لا ديريفي ديالها هي موان u بريم sur u كاري. وهاد 1 sur u علاش تليتها؟ لأنها حالة خاصة من هادي. في الحالة ديال u ملي كتكون كتساوي لي 1 لأنكم كتلاحظوا بأن عندي في لو نيميراتور عندي 1 هنايا و لو دينيميراتور كيبقى. وحنا شنو قلنا ملي كتكون 1 sur u بغيت ندير لا ديريفي قلنا كتاخد الفوقانية كدير لا ديريفي فوا اللي لتحت بلا ديريفي موان ونكتب اللي لتحت بالديريفي فوا الأولى اللي عندي في النيميراتور سون ديريفي وندير سور او كاري. هادي القاعدة. دابا طبقت هادي باش نلقى هادي. لاحظ معايا لا ديريفي دو 1 دان نومبر ريال سي زيرو، يعني هادي كاملة مشات زيرو. شنو غتبقى ليا؟ موان او بريم سور او كاري. ها منين جات فهمتوني؟ وغادي نشوفو هاد ليكزومبل هذا 1 سور اكس كاري بلس 1. هنا كتلاحظوا باللي عندي هاد لا فونكسيون هادي بإمكاني ندير لها لا ديريفي. لاحظ معايا شنو غادي تكون. هادي هي 1 سور او. شنو هي 1 سور او؟ لا ديريفي ديالها هي موان او بريم. شكون اللي كيلعب الدور ديال او؟ اللي هو اكس كاري بلس 1 وندير لها بريم.
موان U بريم سور U كاري. نكتب U، ها هي U وعاد ندير كاري. الموان ها هي الموان. لا ديريفي دو إكس كاري عرفناها من قبل اللي هي 2 إكس. واش متفقين؟ لا ديريفي دو 1 اللي هي 0. شنو يبقى ليا؟ لاحظ معايا إكس كاري بلس 1 لو تو أو كاري. اللي غتبقى هي موان 2 إكس سور إكس كاري بلس 1 لو تو أو كاري. متفقين؟ وحنا عرفنا شنو هي الإف بريم. دابا عطيتك واحد السؤال إضافي واخا مازال موصلناش ليه. لا قلت لك ديتيرميني لو سين دو إف بريم دو إكس. ديتيرميني لو سين يعني الإشارة دو إف بريم دو إكس. شنو غتكون في نظركم الإشارة ديال إف بريم دو إكس؟ هنا كتلاحظوا بأن الدينوميناتور راه بوزيتيف. بقى ليا لو نيميراتور. لو نيميراتور واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كاين اللي يشوف الموا غادي يقول لي نيجاتيف، ولكن لا ريبونس سي فوس. علاش؟ لأن الإكس هو اللي كيتحكم. إلا كان الإكس بوزيتيف فإن النيميراتور غادي يكون نيجاتيف، وهادشي كامل غادي يكون نيجاتيف. سي إكس نيجاتيف، نيجاتيف والنيجاتيف يكون بوزيتيف، وهادشي كامل يكون بوزيتيف. يعني إلا بغيت لو سين دو إف بريم اللي كيتحكم فيها شكون هو موان 2 إكس. يعني ندير هنا موان 2 إكس، هنا إكس موان لانفيني بلس لانفيني. موان 2 إكس سانيل أو سانيل أون زيرو. متفقين؟ قلنا أ دروات دو زيرو لو سين دو أ، لو سين دو أ موان، ندير هنا موان هنا بلس. يعني دو زيرو جوسكا بلس لانفيني اف بريم دو اكس كي دايرة. حيت لا كانت عندي أنا موان 2 إكس، موان 2 إكس لا كانت نيجاتيف فإن الإف بريم تكون نيجاتيف، لأن هذا بوزيتيف ما كيتحكمش كاع. اللي كيتحكم في الإف بريم هو هذا. لاحظ معايا باللي قلنا دو زيرو جوسكا بلس لانفيني اف بريم دو اكس كتكون غادي تكون نيجاتيف. علاش؟ لأن موان 2 إكس راه نيجاتيف. حيت لا كان موان 2 إكس نيجاتيف راه حتى اف بريم دو اكس غادي تكون نيجاتيف. ولا كانت موان 2 إكس بوزيتيف راه الاف بريم دو اكس راه حتى هي بوزيتيف. اي دو موان لانفيني زيرو اف بريم دو اكس بوزيتيف. واش متفقين؟ هادشي جد مهم لان الفقرات اللي جايين راه كيعتمدوا على لو سين دو اف بريم دو اكس. خصنا نعرف كيفاش نحدد لو سين دو لا فونكسيون ديريفي. متفقين؟ علاش هادي ما بغيتش كاع نديفلوبيها هاد لو دينيميناتور؟ كاين بزاف اللي يفكر فيكم يديفلوبي، ولكن لا ديفلوبيتي ما تبقاش عارف واش لو دينيميناتور بوزيتيف ولا نيجاتيف. لا خليت هاد الكاري باش كنتهنى على الدينيميناتور بانه بوزيتيف، واللي كيبقى كيحكم ليا على الاف بريم لو سين ديالها هو لو نيميراتور. واش متفقين؟ مزيان، انت لهنا واضح. يلا غادي نشوفوا لا فونكسيون سويفونت. لاحظ معايا لا فونكسيون سويفونت هي u à la puissance a. يعني u à la puissance a ou bien u à la puissance n. يعني لا بغيت لا ديريفي دو سات فونكسيون شنو هي؟ كيف كتلاحظوا معايا بلي البويسونس راه كيهبط. هنا كيف كتلاحظوا معايا رديناها ا، بإمكاننا نكتبوا u à la puissance n هي n فوا u بريم فوا u à la puissance n moins 1. واش متفقين؟ يلا ندير هنايا عندنا u à la puissance n بريم n فوا u بريم فوا u à la puissance n moins 1. ولا كانت x à la puissance n هي حالة خاصة من u à la puissance n، لأن ال u يمكن لها تكون هي 2x بلس 1، يمكن لها تكون هي x كاري. متفقين؟ مي هاد x à la puissance n اللي كنا شفناها من قبل وعرفنا بلي لا ديريفي ديالها اللي هي n فوا x à la puissance n moins 1. يعني منين جات؟ لاحظ معايا الان هي كتنزل هنا. لا بغينا نطبقوا عليها هاد الغولاسيون هادي ولا هاد الفورمولا هادي، قلنا خصني ندير لا ديريفي دو u يعني لا ديريفي دو x وندير x à la puissance n moins 1 لأن ال u هي ال x. لا ديريفي دو x كنعرفوها اللي هي 1 يعني بلا ما نكتبها وتبقى n فوا x à la puissance n moins 1. متفقين؟ اللي هي هادي. يعني لا ديريفي دو u à la puissance n خصنا نعقل عليها اللي هي شحال؟ هي n فوا u بريم فوا u à la puissance n moins 1. هادي جد مهمة. غادا ناخدو هاد ليكزومبل هذا f دو x x carré plus 5x à la puissance 3. La dérivée de cette fonction هذه راه هي u à la puissance 1.
شنو عرفنا u à la puissance n prime هي n u prime fois u à la puissance n moins 1. يلا شكون اللي كيلعب الدور ديال n 3 ها هي اللي كانت بويسونس راه كيهبط لتحت يعني هي عندي 3 وندير الاو. شكون هي الاو؟ هي اللي من تحت البويسونس هي هذه هي الاو ونكتبها وندير فوق منها بريم هي شتوها بريم ونعاود نكتبها هي نفسها ونقص بويسونس كانت 3 ردها 2 واش متفقين وندير 3 فاكتور لا ديريفي دو x carré 2x. La dérivée de x carré c'est 2x. La dérivée de 5x 5. اش شفنا من قبل مابقاش نعاودو كل ساعه خصك تحفظو. فاكتور دو x carré بلس 5x لو دو او كاري. واش متفقين؟ دابا غادي نديفلوبي اللي تعطينا اللي هي سي اكس بلس 15. عرفتوني شنو درت؟ دخلت الطروه هنايا اللي تعطينا 6 والطروه اللي دخلت مع 5 تولي 15 فاكتور دو اكس كاري بلس 5 اكس لو دو او كاري. دابا السؤال déterminer le signe de f' de x. Le signe de f' de x واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ هادي بوزيتيف متفقين؟ هادي بوزيتيف لان فيها الكاري مهني عليها. بقات لي كيتحكم في هاد الاف بريم هي سي اكس بلس 15. الا كانت هادي بوزيتيف هادشي كامل بوزيتيف، كانت هادي نيجاتيف هادشي كامل نيجاتيف. يعني خصني نجي ندير لو طابلو د سين سي اكس بلس 15. واش متفقين؟ اجي نديرو لو طابلو د سين سي اكس بلس 15 صاني او باش نعرفها او صاني وكندير شنو كندير هاد ليكواسيون ايكال زيرو هنا تولي سي اكس ايكال 15 هنا ديتها للجهه الاخرى تولي موان 15 دونك اكس ايكال موان 15 سور 6. حنا كنعرفو بلي موان 15 هي موان 3 فوا 5 اي 6 اللي هي 3 فوا 2 غتمشي 3 مع 3 تبقى موان 5 سور 2 يعني سي اكس بلس 15 s'annule en moins 5 demi. عندنا ا droite de 0 le signe de a والa positif يعني هنا بلس وهنا موان. donc f' de x positif فين de moins 5 demi jusqu'à plus l'infini et f' de x négatif يعني سالبة فين de moins l'infini jusqu'à moins 5 demi. متفقين؟ هادشي خصو يكون واضح ومفهوم. راه هاد الزيدات اللي كنزيد ماشي غير هكاك، راه عندهم أهمية كبيرة. الحالة الأخيرة غاسين دو u سي u بريم سور دو غاسين دو u. ونمرو نشوفو هاد ليكزيرسيس باش نفهمو مزيان هاد لي 3 بارتي. Soit f une fonction définie par f de x égale racine de x carré moins 1. La première question déterminer d de f, la deuxième déterminer f' de x et la troisième tracer le tableau de variation de f. هذا باقي جديد عليكم هذا نشرحو لكم دابا. يلا ونبدا مع لو دومين دو ديفينيسيون دي اف. انا كيف كتلاحظوا معايا بلي لا فونكسيون سي اون فونكسيون ايراسيونيل خصنا ناخدو اللي وسط لا غاسين يكون بوزيتيف. هادشي كنا شفناه ديجا في الدوره الاولى. هادي سي اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري. باش غادي نجاوب عليها خصني ندير لو طابلو دو سيني. ها لو طابلو دو سين ديالي ندير اكس هنا اكس كاري موان 1 موان لانفيني اي بلس لانفيني في كتنعدم اكس كاري موان 1. لا ما عرفتوش في كتنعدم خصكم تقوموا بالحل ديال هاد المعادله هادي اللي تلقاوها في الاخير سانيل اون بلوز او موان 1 يعني كتنعدم في الناقص واحد وكذلك في الواحد. واضح؟ حنا كنعرفو à l'extérieur des racines le signe de a et à l'intérieur le signe de moins 1 يعني العكس. دونك فين x carré moins 1 positif فين x carré moins 1 positif sur l'intervalle moins l'infini moins 1 et sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc d de f moins l'infini moins 1 et de 1 jusqu'à plus l'infini. واش متفقين؟ دابا راه مزيان moins l'infini moins 1 et 1 plus l'infini وحنا جاوبنا لا كيسيون نيميرو 1. نمرو لا دوزيام كيسيون f' دو x. وقبل ما نحدد f' دو x غادي نحدد لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون ديريفي.
le domaine de définition de la fonction dérivée. حنا من قبل كنا شفنا racine de x, هاد la fonction racine de x, la fonction dérivée ديالها كانت هي 1 sur 2 racine de x ياك. وعرفنا بأن le domaine de définition de la fonction dérivée هو de 0 jusqu'à plus l'infini. واش كنت شرحت لكم علاش؟ قلت لكم لأن الإكس كاينة في الدينوميناتور ممكنليش ندخل الزيرو، واخا لو دومين دو ديفينيسيون ديال غاسين دو إكس اللي هو زيرو بلس لانفيني، مي هنايا ما دخلتش الزيرو لأن إكس كاينة في الدينوميناتور. واش متفقين؟ يعني كذلك هو مثال، يعني هاد لا فونكسيون ديريفي عندنا هنايا موان لانفيني موان زان اي ان بلس لانفيني. باش نحدد دومين دو ديفينيسيون دو اف بريم يكفي هاد لي نومبر اللي عندنا داخلين، يعني في الموان زان ان عندنا ان انترفال فيرمي غادي نردو ان انترفال اوفير. واش متفقين؟ وانا شرحت لكم كيفاش دو ان بلس لانفيني. وحنا عرفنا لو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون ديريفي، يعني ندير x appartient à d de f prime. واش متفقين؟ حنا وضعناها ونجي نحسب f بريم دو x. شحال هي f بريم دو x؟ f بريم دو x عرفناها من قبل باللي عندنا غاسين دو u اللي هي u بريم x كاري موان زان بريم سور دو غاسين دو u. عندنا x كاري موان زان بريم اللي هي 2x سور دو غاسين دو x كاري موان زان. مزيان؟ غادي نسامبليفيي بالدو غتبقى x سور غاسين دو x كاري موان زان. دابا انا ساليت f بريم دو x، هذا هو الجواب ديالي ل f بريم دو x. دابا لا تخوازيام كيسيون، تراسي لو طابلو دو فارياسيون. لو طابلو دو فارياسيون او بيان لي فارياسيون هما فين لا فونكسيون ديكرواسونت و فين لا فونكسيون كرواسونت. وحنا ذكرنا ديجا فوقاش كتكون لا فونكسيون كرواسونت وفوقاش كتكون ديكرواسونت. يعني الاف بريم اللي كتحكم سي اف بريم بوزيتيف، الا كانت اف بريم بوزيتيف هذا كيعني بان الاف راه كرواسونت. سي اف بريم نيجاتيف هذا كيعني بان الاف راه ديكرواسونت. دابا السؤال واش اف بريم بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ الله اعلم. خصني ندير لو طابلو دو سين الاف بريم. هنا كيف كتلاحظوا معايا لو دينوميناتور راه بوزيتيف، يعني اللي كيتحكم في لو سين دو اف بريم اللي هو الاكس. يعني الا كان الاكس بوزيتيف فان اف بريم بوزيتيف، الا كان الاكس نيجاتيف فان اف بريم نيجاتيف. يعني خصني ندير لو طابلو دو سين الاكس، عارفين بان اكس سانيل اون زيرو، متفقين؟ باينه اكس راه سانيل اون زيرو، x égale à 0 راه ساني اون 0. عندنا ا droite دو 0 لو سين دو ا وال a سي 1 دونك بلس وهنا موان. دونك شو كنستنتج؟ بان اف بريم بان اف بريم راه بوزيتيف دو 0 جوسكا بلس لانفيني. ولكن ما ننساش بان الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون ديريفي، ما ننساش بان الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون ديريفي اللي هو دو موان لانفيني موان 1 اي دو 1 بلس لانفيني. يعني ميمكنليش نقول دو 0 جوسكا بلس لانفيني، مي نقول دو 1 جوسكا بلس لانفيني. دونك اف بريم دو اكس بوزيتيف دو 1 جوسكا بلس لانفيني، حيت الاكس كنعرفوها باللي كتكون بوزيتيف من صفر لبلس لانفيني، وانا اصلا عندي هاد لا فونكسيون هادي راه ديفيني من 1 بلس لانفيني. يعني ما نقولش من الزيرو، نقول من الان بلس لانفيني. واش متفقين؟ حيت ما كاينش الزيرو اصلا. اي اف بريم دو اكس نيجاتيف سور لانترفال موان لانفيني موان زان. هاد الكتابه هادي هي اللي تمكنني باش نعطي لو طابلو دو فارياسيون. كيفاش لو طابلو دو فارياسيون كيفاش يكون؟ يلا لاحظ معايا لو طابلو دو فارياسيون تيكون بهذا الشكل، انا نعقل عليها. لو طابلو دو فارياسيون غادي نقسمو لطروا لين، غادي يكونوا بهذا الشكل، هما لي طروا لين ديالنا. هذا شويه الفوق هنايا،
هنا غادي نزيدو هاد لا كولون بحال هكا، وهذا هو لو طابلو دو فارياسيون. باش كنعمرو هاد لو طابلو خصنا نعقل عليه كيف ما هو، كيف ما نوضعو لك دابا. ها الاكس هنا اف بريم دو اكس، وهنايا اف دو اكس. اي طابلو دو فارياسيون غادي توضعو بهذا الشكل وتقول بسم الله. شنو غادي ندير هنا؟ شنو كندير الفوق؟ كدير لو دومين دو ديفينيسيون. شنو هو لو دومين دو ديفينيسيون؟ لا بقيتو عاقلين عليه، دو موان لانفيني موان زان اي دو ان بلس لانفيني. غير هنايا كانوا موان زان اي ان كانوا فيرمي. متفقين؟ هذا هو دومين ديفينيسيون. عرفنا بانه دو موان زان ان لا فونكسيون ني با ديفيني، غير معرفة من موان زان حتى الان. دالة غير معرفة ما كاين والو هنايا، حيت جيت نحسب اف دو زيرو باغ اكزومبل اف دو زيرو، اجي نطلعو للفوق. شوف معايا اف دو زيرو، شحال هي اف دو زيرو؟ غاسين دو زيرو موان زان، سي موان زان. غاسين دو موان زان، غاسين دو موان زان نيكزيست با، يعني ميمكنليش نحسب اف دو زيرو. يعني دو موان زان ان لا فونكسيون اف اي اف بريم ني با ديفيني. عرفنا دو ان جوسكا بلوس لانفيني اف بريم دو اكس كي دايره بوزيتيف. هاهي اف بريم دو اكس بوزيتيف، de 1 jusqu'à plus l'infini et f' de x négatif de moins l'infini moins 1. هاي قلنا ان فوا تكون f' de x négatif هذاك يعني بان ال f de x تكون décroissante، و ان فوا تكون f' de x بوزيتيف هذاك يعني بان ال f écroissante. واضح؟ بقى ليا شنو غادي نوضع هنا، شنو نوضع هنا، شنو نوضع هنا، شنو نوضع هنا. بما ان عندي الموان زان والان راه داخلين في الدومين ديفينيسيون، يعني غنجي نحسب الاف دو ان ونحطها هنايا، الاف دو موان زان ونحطها هنايا. الاف دو ان اللي حسبتوها تلقاوها زيرو، والاف دو موان زان اللي حسبتوها كذلك تلقاوها زيرو. واضح؟ بقى ليا شنو نوضع هنا وشنو نوضع هنا. بما ان عندي موان لانفيني بلس لانفيني، خصك تحسب لا ليميت، حيت ما كايناش اف دو بلس لانفيني، مي كاينه لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو اف دو اكس. La limite quand x tend vers plus l'infini f de x هي x carré moins 1 اللي كتساوي هي plus l'infini car la limite quand x tend vers plus l'infini ديال اللي وسط لا غاسين اللي هو plus l'infini. وكذلك هو مثال la limite quand x tend vers moins l'infini. La limite quand x tend vers moins l'infini racine de x carré moins 1 égale à plus l'infini, car la limite quand x tend vers moins l'infini de x carré moins 1 égale à plus l'infini. متفقين؟ ونجي نكتب هنايا plus l'infini plus l'infini. وانا ساليت لو طابلو دو فارياسيون. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم بالنسبه لهاد البارتي، هي اهم بارتي بالنسبه ليا في هاد لو كور هذا، حيت لا فهمتي هادشي ليتود فونكسيون ما تخافش عليهم، غادي تطحنهم. متفقين؟ حتى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وغادي نكملوا لي دو بارتي اللي بقاو لينا. عاودوا هادشي كامل وحفظوا لي دو طابلو وديروا تمارين واحد اخرين، حتى نتلاقاو في فيديو اخر. تهلاو في راسكم، مع السلامه.